السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير. اهلا محبي الماس، اهلا احبابي، اهلا خوتي اللي عندي في القناه. تبارك الله عليكم وشكرا على الدعم ديالكم. نتمنى تكونوا بخير. كي جاتكم اللوحة الفنيه، كي جاكم الابداع. المهم بقى كيف دارت ترسمات اللوحة ونكملوا معاها وشوفوا شوية ديال داكشي اللي درنا وغيرنا الجدار ديال البيت ديالي باش يعطي واحد الرونق في الفيديوهات حسن. المهم خليكم مع الفيديو كي دارت التغييرات. طولت عليكم في البدايه، تبارك الله عليكم. وما نخليها وكلام الناس ما يعنيني، نلعبوا عليها ونجيبوها. يعني مبروك علينا 1000 مشترك وشكرا للدعم ديالكم، كنبغيكم وان شاء الله المزيد من التالق. كما كتشوفوا معايا كنغيروا ال setup، كنبدلوا ال couleur عاوتاني وصبغنا الحيط. بطبيعة الحال الصفر صفر عامرين واحد الساعة ما هواك. المهم كتشوفوا الحالة ديال. هنايا بعد ما طرسنا اللوحة ها كي كانت ال résultat ديالها، والصديق ديالي غيبدا يرسم فيها وغيخليها تكمل. غتطلع شي حاجة اللي نتوما غتخليوها في les commentaires، قولوا لي كي جاتكم وكي كان الابداع وكي كان داكشي هذا وشنو تبغيو تزيدوا تشوفوا واحد اخر. لا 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 بطل تيجرز هما جاو، صيد الجداد عليها نموتو في ال curva nord، تكتبت fidèle ومعك يا الصفرا. Are here with باتي. خليها وكلام الناس. وهنا كنديروا اللمسة ديالنا مع الفنان، ديك الشيء يطلع شوف زاز اللوز. ونجيبوها دقة دقة vise le filet، دقة دقة vise le filet، كشكول في ايديا زين نغني، نشعل الحريقة vamos jouer، وين ما تروحي رايحين والخرجة معاك زايا، فاميليا مجموعين صافانا الهستيريا. اخر لمسات مع الفنان ديالنا ناري انا سبان في اليوتيوب. وهذه احبابي هي اللوحة ديالنا. بطبيعة الحال اللي عجبتكم خليو like، خليو commentaire. تبارك الله عليكم، ان شاء الله نرجع فيديوهات جداد وموتيفيين وشحال من حاجة. الله يحفظكم ليا، وكان باغي غير فوقات نشوفها مسجله في فيديو جديد. فيديو جديد علاش تبغيو وتنشوفكم، والله يعاونكم وشكرا.